كل الناس خير وبركة؟ لا، مش كل الناس خير وبركة. في ناس خير وبركة إنهم مش موجودين بحياتنا. في ناس خير وبركة إنهم طلعوا من حياتنا. في ناس خير وبركة إنه فعليا الدنيا بعمرها ما بتخلينا نلتقي معهم. الخير والبركة في الناس اللي فعليا بيحلوا حياتنا فيها خير وبركة. الخير والبركة هم الناس اللي فعليا لما يدخلوا حياتنا بنحس في خفة الروح، في إنه حياتنا صار إلها لون، في إنه صار في عنا طموح قوي جدا نقدر نسعى عليه. نحس إنه إحنا أهدافنا كل ما لها عم تكبر، فضائنا عم بوسع ما عم بيصغر. نحس إنه الدنيا فعليا عم تضحك لنا من كل قلبها. مش كل الناس خير وبركة، لأنه مش كل الناس بتناسبنا ولا إحنا بنناسب كل الناس. وزي ما في ناس مش خير وبركة بالنسبة إلنا، إحنا كمان ما رح نكون خير وبركة لنسبة من الناس. عشان هيك دايما بحياتك بعمرك لا تعمم، وبعمرك لا تعطي مشاعرك للعموم أو تحاول تنثرها بين الناس. صدقني، الإنسان اللي قادر يخصص ويعرف وين مكانه وينقي الناس المناسبين لحياته، أكثر إنسان قادر يعيش حياته بكل اتزان وراحة، ومرات بيكون نسبة تعرضه للخيبات أقل. والإنسان